يا صباح النور، صباح الورد والفل والياسمين. ان شاء الله نهاركم زين. غبت عليكم اما ما جيتش يدي فارغه، جيتكم بروتين كله نشاط وطاقة وحيويه. جيتكم اليوم بفيديو جديد كالعادة في البيرو هذاك. شربت قهيوتي، وريتكم ال vue، وريتكم الطقس محلاه. بعد حسيلو روحت، تكمسيت كما يقولوا فيها، معناها بديت في الرسمي. ايا قلت خليني نتشجع. ذي نهار الجمعه، هما زوز، معناها نهارين على نهارين الفيديو هذايا، فهمتوا؟ مش في نهار واحد عملت هذايا الكل. donc تشوفوا نتبعوا بال étape par étape. donc روحت للدار، جبت نفضت الصاله، قلت يا اخي الوقتيش انا باش نقعد هكايا، وزيد جيراننا اللي قدامنا عندهم مرمى، donc كالغبره الكل قاعدة تدخل ليا انا للدار، puisque انا الفوق وهما زيد الفوق، عرفت؟ البني الكل قاعد يدخل ليا انا كتراب وكالعجيج وكل. donc قلت يا الوقتيش باش نقعد ساكت لها، خليني مادام روحت بكري شويه، معناها خليني ننفضها بالقدا الدار ونرتاح عليها، خاطر عامله programme اللي انا باش جبت باش الصيف، وجبت باش الصيف يا اخي. نعمل في المونتاج نهار الاثنين اليوم. هاكم شفتوا الطقس كيف. قلت لكم كي جبت انا دبش الصيف حسيلو الطقس تبدل على الاخر. اليوم déjà كما قلت لكم قاعدة نعمل في المونتاج نهار الاثنين. سامحوني قاعدة نقص ونعاود على خاطرني في البيرو وعندي خدمه، عرفت؟ نحب نهبط لكم الفيديو فيسع فيسع، فهمت؟ donc كهو جبت دبش الصيف وصيفت لبنيتي، وين زاده صيفت ورجعت الدنيا باردة. ما قلت هي ميسالش خلي، خاطر توا ça y est، معناها puisque صيفت لهم ما عادش نجم نرجع لهم ايدينا طويلة. باهي، نرجع للفيديو. لهني جبت الصالة، نظفت ورا الصالة، عملت مسحة. الحق ما حبيتش نزرزقها الدنيا بالماء، قلت توا ما عادش وقت ما نقعدش نزرزق في الدنيا، كي نعملها مسحة باهية وننفض التريكن وكل تنظاف. Donc هكا. وشوفوا البنات، راني انا ماني عامله ال parterre. بالحق ال parterre قديش يتعب، معناها كي نعمل حاشيكم بالخيشه يقعد فما ك trace هذاك، عرفتوه؟ نتاع الغبرة يقعد موجود شويه، فهمت؟ مش كيما يبدا مثلا تبدا فما microfibre اسمها هذه، هي تحسها كل منشفه، عرفتوا؟ يمسحوا ب7000 déjà يبيعوا فيها. قلت والله تو نشري منها، déjà يشكروا فيها برشا وشكروا لي صحابي اللي يخدموا معايا، déjà زيد عاملين des parterres في ديارهم، قالوا لي هذيك تساعد خير من الخيشه، عرفتوا؟ خاطر الخيشه ماهيش باهيه الخيشه quand même، معناها تخلي ال trace نتاع الشعرة ولا كيفاش، عرفت؟ ما نعرفش، اللي عامل parterre في دارو اكيد راهو يفهم انا فاش قاعدة نحكي، فهمتوا؟ donc كهو زدت جبت البنك الاخر، مسحت وراه وحليت نحيت ال rideau من الشباك، قلت خلي تدخل فما نسمه، puisque هو اليوم حاسيلو جبروا بهم مش قاعدين يخدموا الخدامه، معناها قلت puisque ما همش يخدموا خليني ن profiter نحل الشبابك ونمسح قبل ما هما يجي، وعرفت نزرب باش هما ما يبداوش. donc كهو. اي البنات حتى ما تنساوش شجعوني بك les j'aime و les commentaires، وما تنساوش باش تفعلوا الجرس باش توصلكم اي حاجة جديدة عليا. وبالحق محليكم ومحلى les commentaires نتاعكم وقديش تفرحتوني. وراني ديما نقول لكم حتى وكان عندي شوية متابعين وعندي شوية des commentaires، اما راني والله والله فرحانة بهم على الاخر على الاخر، ما تتصوروش قديش فرحتي بهم. نبدا راني حسيلو نبدا كل دقيقة نحل راني القناة ونبدا نقرا في les commentaires اللي هما راهم ماهمش برشا، معناها ما يفوتوش حتى خمسة عبيد. محليكم ومحلى كلامكم ومحلى قلوبكم، وخليكم ديما تشجعوا فيا وخليكم ديما تتبعوا فيا. وبالحق محليهم العبيد اللي كيف هكا، اللي قلوبها باهيه واللي تحب الخير لغيرها واللي تحب تشجع العبيد. و pourtant انا راني ديما نقول انا فيديوهاتي عاديين وداري معناها ماهيش vraiment هكا ديارك هكا واو، معوني عادي، انا انسانه عادية طبيعية كيما العبيد الكل، كيما العبيد اللي نعرفها، كيما العبيد اللي قاعدة تتبع فيا. ونحبكم برشا ونحبكم هكيكا، معناها والله pourtant ما نعرفكمش معناها، اما بالحق معناها نحبكم بالقدا برشا برشا برشا. زيدوا شجعوني وزيدوا حطوا les commentaires باش انا نزيد نقدم، خاطر انا نتعب. نهبط ونعمل وكل، وفي الاخر ما نلقاش حتى retour. بالحق معناها نقول علاش معناها باش حتى ما نلقاش retour من العباد؟ هو سبحان الله راهو كله قبول، معناها فما عباد تقبلك وفما عباد ما تقبلكش. هو مش عرفت كيفاش، هو يقول لك كل شيء ما يجي حد شيء بالسيف، معناها فهمتوا، لا الحب لا حتى شيء. donc نحب نشكركم برشا ونحب نقول لكم يعطيكم الصحة وزيدوا شجعوني، وما تنساوش معناها اللي يدخل قناتي جديد يفعل الجرس ويحط j'aime، يحط commentaire، حتى قلب، حتى السلام، حتى اي حاجه، عرفتوا. donc فما شكون قال لي ورينا دارك، ان شاء الله بقدرة ربي في الايام القادمة نوريكم داري بالقدا. déjà باينة شوية تويكا، اما ان شاء الله بقدرة ربي نوريكم داري بالقدا، معناها فهمتوا، juste نعمل شوية تعديلات فيها وان شاء الله تنوريكم كل شيء بجدي بشوية بشويه. لهنا البنات فوتكم بالحديث، راني نظفت ال salle d'eau، نظفتها بالقدا، ما حبيتش نصور معاكم، قلت خلي باش ما يطولش عليكم الفيديو، ما نحبش يبدا الفيديو طويل خاطر انا بطبيعتي نقلق. انا توا كي نتفرج في اليوتيوب ولا نحط على الانستغرام les stories ولا حاجة نبدا نزابي نقلق فيسع، فهمت؟ نقول اكيد راهو فما برشا عباد كيفي فيسع ما يقلقوا فيسع ما يفدوا، donc يوليو يزابيو فيسع باش يوفى. معناها انا اللي نحبكم تتبعوني بلحظة بلحظة، عرفتوا، باش نحبكم تعرفوا عليا كل شيء، نحبكم هكا، نحبكم كأنكم عايشين معايا. أنا ما عنديش أصحاب بالحق، معناها à part خويتي ودارنا وأمي بالطبيعة، معناها أصحابي وعينيا ذمك، فهمتوا، ما عنديش أصحاب هكايا، فهمت انتي. ما كان انتوما تكونوا أصحابي حبيبي، فهمتوا. donc لهنا حاسيلو جبت الطاولة زيد عملت ورا الطاوله، عندي حاسيلو قربش غاديكا تو تشوفوه دبش باش نلوحو، انا كل ما نجبد دبش نلوحو راني ان شاء الله بقدر ربي باش نلوحو. حاسيلو خرجت هذيك الوسخ اللي خرجته، مش وسخ هو كيكة كل فتفيت اللي يوح اللي في ال parterre. عرفت علاش قلت لكم لازمني نشريها هذيك اللي قلت لكم عليها، microfibre اسمها، والله كان مانيش غالطه، كان تعرفوا اسمها صلحوا لي، ميسالش راني نقبل النقد ونقبل كل شيء عادي، انا نتعلم منكم وانتم تتعلموا مني، ما فما حتى مشكل، نصلحوا لبعضنا. donc بيت النوم خليتها راهو البنات، هذايا راهو فيديو نهار الجمعة، على خاطر انا زوز فيديو زوز معناها على نهارين عملته، فهمت، زوز فيديوهات، وفيديو بالجمعة وفيديو بالسبت، وعملتهم في نهار. قلت طيب باش نقعد كل مرة نهبط حاجة فيديو يبدا فارغ، لا خلي نهبط فيديو باش نتوما تزيدوا تتشجعوا به. من بعد دخلت الكوجينة، عندي ماعون حاسيلو نتاع فطور الصباح، رجعته لبلاصتو ونظفت الكوجينه نتاعي، نظفت الدكانه حاسيلو عملتها بمسحه جافيل وكله. تو نعملوا نهار روتين مع بعضنا في الكوجينه. نحب نجبد الماعون، نحب نجبدو معاكم انتوما، فهمت، ما نحبش نجبدو وحدي. حاسيلو قلت لكم تو نعملوا روتين مع بعضنا في الكوجينه ان شاء الله، نجبدوا الماعون مع بعضنا الكل وننظفوه مع بعضنا وكل ونشوفوه مع بعضنا. كهو البنات لهني حاسيلو خبيت كما قلت لكم الماعون وسيقتها، ومن بعديك حاسيلو سكرت الشبيبك خاطر بديو déjà الخدامة قاعدين يجيو بداو باش يخدموا. كهو عملت مسحة نحب نعمل البنات انصحوني، نحب نعمل هكا اللي يتلصق على الرخامة، ما نعرفش والله لا نعرف. انا عملتها الرخامة هذية حسيلو ندمت، لونها ياسر غامق، وكان عملتها بيضة خير، عرفتو كرخام الابيض هذيك، ما نعرفش رخام تيلا يتسمى ولا شنيا والله لا نعرف. هذيا يخزر تحسوه هو مسخ وهو نظيف، راهو هو فيه les taches هذوك عرفتوهم، هو اللي فيه les taches هذوك، ما نعرفش نخاف لا نعمل لها لصقه نهلكها، مانيش عارفه انا خاطر عندي برشا programmات معناها باش نعملوهم ان شاء الله تنقول لكم عليهم bien sûr. donc ما نجمش نبدل فيها حتى شيء الكوجينه، خاطر الكوجينه باش تولي بيت نهار اخر، فهمتوا، تو يجي نهار ان شاء الله ونحكيو فيهم les détails هذوما، ما نسبقوش الاحداث. بعد عندي شوية ماعون حاسيلو كيما قلت لكم تاع فطور الصباح غسلته وباش نرجعوا لبلاصتو. حاسيلو كيما تعرفوا الماء ما فماش، صدقوني قص علينا الماء في الليل، جاب ربي واحد معناها في الليل مخر déjà مع 10 متاع الليل قعد للصباح، واليوم وغدوه كي رجع كله احمر بالتراب، عرفتوا والله ربي تسترنا السنة، قالوا ما فماش ماء خاطر السدود الكل شايحه، ربي يقدر الخير وربي تسترنا. حتى قالوا معناها قالوا والله اعلم اللي حتى من الماء الصافية مانيش باش نخلطوا عليه معناها، فهمتوا، ربي يقدر الخير وربي يرحمنا بالحق والله. هذوما الكل تحسوهم من علامات الساعة. والله غير بركة ان شاء الله ربي العباد يحنن قلوبها على بعضها وتحب الخير لبعضها. بالحق فما عباد بالحق قلبهم خايب والله بالحق. دخلت كلام في كلام، سمعوني راني انا الا كنت حليت بالحديث ما عادش نسكت جملة. قلت لكم فما عباد قلوبها خايبة، سواء في الخدمة، سواء في العائلة، سواء حتى في الشارع، يبدا واحد حتى في داره يخدم هكا. معناها انا كنت قبل نتفرج بالحق، يبداو هاو درا شنيا هاو درا شنيا. تحبوا خير لبعضكم باش ربي يحب لكم الخير زاد لكم انتوما، حتى في الخدمة راهو في كل بلاصة، في كل بلاصة بالحق والله. وتوا وليت حتى من الرجال ولاو يقلقلوا، مش كان النساء، حتى من الرجال ولا فما تقلقي الرجال. ربي يهدي الناس الكل، وربي يهدي ما خلق، وربي يهدينا على بعضنا، خاطر هاكم تشوفوا فيها الدنيا فين. اليوم نجموا نكونوا مع بعضنا، غدوه نجموا نفارقوا عبد عزيز علينا، عبد كان يخدم معانا، عبد حتى نعرفوه من البعيد لبعيد. ربي حنن القلوب على بعضها. وهذيك مش عندي مش نقول لهني. اسمعوني، انا راني من محبي ال air fraîche هذه، راهي ريحتها باللي باش نقول لكم بالحق بنينه بنينه على الاخر. عملت ال air fraîche، فوحت دويرتي، وكما قلت لكم سكرت الشبابك، وهذاك كدبش اللي قلت لكم باش نلوحوا. لهني انا وريتكم كوجينتي، لهني بيت النوم. déjà قلت لكم بيت النوم راني ما عملت فيها حتى شيء، حتى ال glace ما ال garde-robe ما طويتش دبشي، خليته كيف ما هو. قلت اليوم وغدوه معناها كي نجبد الدبش نعملو. déjà هاو لهني حاسيلو معاكم جبدت دبشي متاع الصيف، حاسيلو كدس مكدس، وبالحق تعبت فيها على الاخر، ما حبيتش نصور معاكم خاطرني سخنت وما نجمتش معناها، عرفتوا. هاوكا juste وريتكم شوية شويه، هاوكا فهمتوا كيفاش. وما هو معايا حاسيلو بناتي donc تعبوني ومعاه نجبد الدبش، وفي بالي باش نجبد كان دبشي انا، يا اخي رصات لي نجبد في الدبش الكل. وانا حاسيلو عندي بيت صابون فيها مروات، حتى فيها الفليجات، تصوروني وحدي معناها نطلع في الفريجات ونهبط، sport هو بيدو. déjà حاسيلو في الليل ظهري ما نحكي لكمش شنيا صار فيا، اما ما يسالش كل شيء هون كهو. حاسيلو جبدت لهني قعدت نتوي، جاب ربي هو متوي، juste قعدت نجبد نشوف معناها شنيا هذه، خاطر نسيتو الدبش، عرفتو واحد من الصيف للصيف. المهم البنات قعدت نتوي فيه دبشي الكل، حطيته على بلاصة، والاخر من بعديك حاسيلو نتاع شتي زدت حطيته. وكيما قلت لكم في بالي باش نجبد كان دبشي انا، قلت اليوم غدوه نجبد دبش بناتي، يا اخي رصات لي نجبد فيه الكل. قلت طيب اللي هو مازال بكري خليني نتشجع، والله العظيم من 8 قمنا، هما بناتي يقوموا بكري، ماك تعرف الصغار ما يصبحوش راقدين. فطرنا حاسيلو مع بعضنا وكل، ومن بعد قلت خليني نتشجع نجبد الدبش قبل ما يجي معناها وقت الفطور ونبدا نطيب الفطور. ومن بعد حاسيلو مشيت لل marché قضيت وطيبت الفطور، وحاسيلو حره كهو. مشيت لل marché حاسيلو في بالي باش نعمل خضرة، يا اخي وليت نلقى كبده، عملت كبده تشوفوها انا ذيا مغرومه بها، اكله من انا نموت عليها، وبناتي زاده كيف كيف يحبوها برشا. نظفتها لهني الكبده، خليتها هيك في الخل. ولهني حبيت نوريكم فرشت بيت النوم، هوكا دبشي لهني مطوي ودبش بناتي. عملت كنسه صغيرة، ما عملتش حاجة كبيرة، وعملت مسحه زاده صغيرة، خاطر puisque انا شفتوني معاكم انا نظفتها بالقدا، معناها الدار ما تستحقش. جيت لهني قصيت الكبده هكاك طروف كبار، ما متوسطين، لهم كبار لهم صغار. وشفتوني كيفاش حطيت البصل، معناها طرف كبيرة البصل، عرفتوا كيفاش. ونظفته هكايا بالقدا بالقدا البصل، قصيته طويل، ونظفت الكبده بالقدا بالخل. ومن بعد حطيتها وحطيت مغرفه زيت زيتونه، ما حطيتش برشا، ما حبيتش نحط زيت نباتي، حطيت زيت زيتونه، اللي ما عندوش يحط زيت نباتي راهو كهو. ومن بعد حاسيلو خليتها تتقلى بالقدا، تشوفوها déjà ها هي بالحق والله بنينه على الاخر. وكما قلت لكم راهي صحية ويحبوها معناها الصغار، عرفتوا. وانا نحب كبده الدجاج الحق تعجبني، ما انا بطبيعتي اللحم ما ناكلوش، عرفتوا، donc ما نحبوش اللحم، كبده العلوش ما نحبهاش، نحسها قوية وما نحبهاش. وحطيت شوية هريسه عربي باش ما تجيش حارة برشا على بناتي، وفوحتها عادي، حطيت فلفل اكحل، حطيت تابل، حطيت شو اسمه هو كركم. وفي الاخر بالكل كي تجي باش تطيب ça y est تحط فيها مغرفه كمون. الكمون، مش من الاول خاطر تجيك مرة من الاول، تحط فيها تجي فيها زيد مطعم الكمون زيد بنين على الاخر. راهو البنات حطوه في اي فما عباد يحطوه في اي ماكله، وراهو بالحق راهو يعطي نكهة ومطعم، وهو اصلا باهي الكمون معناها فهمتوا، باهي بالكدا الكمون للبدن. بعديك جيت عندي سلطة، قلت هاي خلينا نقص سلطة خضراء خاطر كبده كهو، خلينا نقص يولي plat هاكا كامل متكامل صحي healthy اللي تحبوا عليه انتم الكل. قصيت السلطة نتاعي، غسلت الطماطم بصل، عملت سلطة فقوس كهو حاسين. ومن بعد كملت كل شيء، لميت غسلت الماعون ما وريتكمش. ومن بعد طويلت عليا العشية، عرفت وعملت هذه الكل وحسيت روحي انها طويلت عليا العشية. باش نعمل معاكم جاتو تشوفوه ديما نعملو معاكم. هذه راهو البصل، سامحوني، الطماطم والفلفل حطيتهم للكمونيه، عرفتوا كيفاش نعملها انا، تتشوفوها déjà كيفاش. قالت عزه شكمونيه بالضبط، شكشوكه بالكمون بالكبده ولا شنيا، عرفتوا كيفاش. كها قعدت نقص ونعاود، راني في البيرو وعرفت كيفاش تجيني خدمة نقص، تبدا ما عنديش خدمة نرجع كهو. نزرب، قاعدة نحب نهبط لكم الفيديو في اقرب وقت، عرفتوا باش نهبط الفيديو الاخر قريب، خاطر عندي فيديوهات حاضرين راهو، عرفتوا juste انا باش نهبط وكهو. باهي لهنا عندي فيديو قديم والله لا هبطته البنات، باش نهبطه لكم، ما قديم شوية باش نهبطه لكم، اللي فيه وصفه الكريب، عرفت عملت معاكم الكريب. جيت لهنا حاسيلو قصيت كالسليطه. توا كيما تعرفوا الدنيا بدات تسخن وبدات معناها الفقوسه و bon غالي توا الطماطم غالي، اما ان شاء الله تو قدر ربي يرخصوا شوية. ديما حاولوا انه السلطة الخضراء خليوها ال plat principal نتاعكم، بالحق والله باهيه للصغار وباهيه حتى ليكم انتوما. احنا قبل نذكر با خاطر يخدم تاكسي يبدا في الشمس يروح طول معناها حتى وحده يعمل، عرفت يقص طماطم وبصل ياكلهم، يقول لك هذه انا فطوري بالحق معناها والله باهين على الاخر هكاك. جيت لهنا البنات حاسيلو حطيت المعدنوس من فوق لهنا، سكرت عليها، راهو المعدنوس ما طيبتوش معاهم، سكرته عليها وخليتها. توا جيت لهنا باش نعمل معاكم الجاتو اللي قلت لكم عليه. ديما انا الوصفة نتاعي ما نبدلهاش، 3 كعبات عظم، كيس سكر، كيس زيت، اي نكهة تحبوا عليها ياغورت، ولكن ما تحبوش ياغورت مش ديما راني انا نعمل yaourt، juste عندي هذايا حب ما عجبنيش مطعمه يتشرب حطيته في الجاتو، والله جبنين على الاخر. حاسيلو حطيت الياغورت هذيك وركضتهم بالكدا، ومن بعد ركضت معاهم كيس زيت، الكيس اللي نكيل به الزيت نكيل به السكر نكيل به الفارينه، اسهل من هكا ما فماش. من بعد غربلت زوز كيسان فارينه، غربلتهم بالكدا، وحطيت sachet سكر vanille، وحطيت sachet خميرة جاتو. ومن بعديك حبيت نزيد الجلجلين، عندي برشا جلجلين، قلت يا خلينا نعملو بالجلجلين، زيد راهو الجلجلين يجي في الجاتو راهو بنين على الاخر. حطيت 3 مغارف كبار جلجلين مرحي، حطيت الزبيب، حطيت pépites chocolat اللي عرفت اللي عندي في الدار لميته وحبيت نحطه في الجاتو هكاك بالضبط. قلت خليني نعمل لهم جاتو هكايا، معناها انا عندي هذيك الكل قاعد في الدار، علاش باش يزيد يقعد. ومن بعد لهنا جيت عملت طبقه بالهكاك ابيض ما فيهوش كاكاو، ومن بعد جيت الطبقة الفوقانيه كالرخاميه، عرفتوا كيفاش تجيني طبقه بطبقه، يعني حبيتها تجي يا اخي انا من بعد خلطتها شوية من الفوق ويليتني لا خلطتها، كي خلطتها جاتني هكاكا رخاميه، حطيتها هي تطيب. وجيت لهنا عملت بخور للدار، قلت خلينا نبخر الدار. حسيلو والله عملت شوية تهبل انا وبنيتي، راجلي حسيلو مشي يترينا، وانا قعدت انا وبنيتي عملنا شوية تهبل، عملت انا قهوة، عملت لهم هما كيس بالحليب بالشوكولين، وحطينا ماكل جاتو، وكل ريحه البخور تعطعت. حسيلو اليوم غدوه قالوا لي بنيتي ماما هيا نزيدو نعملوا، bon يعني عيطوا لي باسمي ما يعيطوليش ماما، قالوا لي هيا نزيدو نعملوا كيما البارح نعملوا بخور ونحطوا جاتو ونعملوا قهوة. قلت لهم ديما هو يا اخي الجو. المهم هذه كانت الجاتو، جاتني جاتو رخامي، انا حبيت نعملو طبقه بطبقه، عرفتو نعملو ويجيني باهي، juste خلطته وكي ما فهمتش علاش نخلط فيه يا اخي، جاتني كيكة رخاميه. راهو هذيك الكحوليه من فوق راهو كاكاو، ماهيش محروقة، راهي ما جاتنيش محروقة. ومن بعد لهنا ما تعمر لي راسي كانك القهوة العربي، حاسيلو تو نشم في ريحتها في خشمي. ومن بعد هذينا بناتي خرجوا وعملنا دوره. ان شاء الله نهاركم زين ونحبكم برشا، وبوسه كبيرة للناس الكل.